السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كلشي مزيان؟ اموركم بخير؟ نتمنى تعودوا بخير وعلى خير، ونتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما بصحة جيدة ان شاء الله باذن الله يا ربي. وعواشركم مبروكه يا الطفيلات، ورمضان مبارك سعيد، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والسلامة يا الطفيلات. هذا الفيديو راني عدلته من شحال هادي، الله مكتب لي يتحط ان شاء الله باذن الله. donc البنات، هذا الماسك هذا راه واحد الماسك اللي هو زوين، ماسك للتبييض، ماسك لاي وحده كتعاني من بقع داكنه، اللي كتعاني من الكلف، اللي كتعاني من رؤوس سوداء. ان شاء الله البنات غادي نشارك معكم هذا الماسك، وتبعوا معنا la vidéo حتى الاخر، وما تنسونيش البنات من les likes والتعاليق ديالكم، وما تنسونيش من ال partage، ومرحبا الف مرحبا بالناس اللي انضموا لينا جداد، وخليكم معنا. بسم الله على بركة الله. غنبداو ان شاء الله نشارك معكم هاد الماسك اللي هو ماسك فيه مقادير اللي هما مفيدين ومعروفين غني عن التعريف. عندنا هنا قهوة ديال DXN، معلقة كبيرة ديال قهوة DXN اللي هي معروفة وغنية عن التعريف بالفوائد ديالها، عفوا بالفوائد ديالها. وصراحة الله راه top. عندي جوج معالق ديال ذروة الجمل اللي هي معروفة وغنية عن التعريف بالفوائد ديالها. عندي هنا معلقة كبيرة ديال الشكلاط كوكوزي ديال DXN اللي هي غنية عن التعريف كذلك. وعندي هنا زيت جوز الهند ديال DXN اللي هي حتى هي معروفة وغنية عن التعريف بالفوائد ديالها. وهاد المكونات البنات راهم مكونات اللي هما زوينين زوينين بزاف ومعروفين وغني عن التعريف. يلا معنا نبداو على بركة الله. عندي هنايا حمام مريم او bain-marie. عندي هنايا كاسرونه كبيرة فيها ماء سخون، وضفت هنايا الدروه ديالي اللي حكيتها، غنخليها ان شاء الله تذوب على خاطرها على نار مهيله. ها هي البنات راها دابت، ما فيها حتى شي جلده، ما محتاجه انني نصفيها ولا شي حاجة البنات. هانتوما صراحة الله راه طالعه كيف ما بغيتها. ان شاء الله غادي نضيف ليها زيت جوز الهند، معلقه كبيرة ديال زيت جوز الهند. راني طفيت على البوطه وحطيت هاد الكسرونه على جنب، وفيها ماء سخون باقي سخون البنات. ضفت زيت جوز الهند او زيت الكوك. شوفوا البنات راه الماء سخون، غنبداو نحركوا المقادير ديالنا باش تجنس لينا الماسك ديالنا. نضيف شوكولات ديال DXN، شوكولات كوكوزي ديال DXN. هانتوما غنحرك هاد المقادير حتى يتجانسوا مع بعضياتهم، ومن بعد غنضيف معلقه كبيرة ديال قهوة سريع الذوبان ديال DXN اللي هي معروفة وغنيه عن التعريف. اي وحده ما كتعرف هاد شنو هي DXN وشنو هما المنتوجات ديالها، دوز عندي البنات في التعاليق نشرح ليها هاد المكونات هادو. صافي البنات الماسك ديالي راه طلع هو هذاك الحمد لله. ضفتو في واحد القرعة اللي هي معقمه ديال الزاج. تقدروا تحافظوا على هاد الماسك مده اطول، مده كبيرة، ما غاديش يطرى ليه حتى شي حاجة. هو البنات حطيت لكم واحد شوية في هاد المعلقة صغيرة، غادي نجربو معكم على يدي باش تشوفوه بعينيكم البنات. صراحة الله البنات راه زوين. من بعد ما تغسلي وجهك بالماء سخون غتبقي هاد الماسك هذا مده 20 دقيقة. فهمتي البنات؟ الا وصلتوا هاد المرحلة هذه ما تنسونيش من التعاليق، وما تنسونيش من les likes، وما تنسوناش من ال partage. ومرحبا بالناس اللي انضموا لينا جداد، مرحبا بكم معنا في القناة ديالي. نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي، ونتمنى ان شاء الله يعجبكم المحتوى ديالي. اي وحده دخلت عندي وكتشجعني، كنقول لها شكرا بزاف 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 بزاف، ونتمنى لكم البنات التوفيق.